تفتكر إزاي ممكن فيلم عمره أكتر من 70 سنة يناقش فكرة تمكين عمل المرأة بغلاف من الكوميديا؟ اصحى يا استاذ، الست دلوقتي بقت مديره ووزيره وسفيره، الست دخلت البرلمان بقت شيخه ونايبه. مساء الخير، أنا معي وهحكي النهاردة عن فيلم الأستاذة فاطمة. قبل ما تسمعوا الحكاية ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب، تاني يعني مش هيفرقوا في حاجة. القرن الماضي وتحديدا سنة 1952 قدمت لينا السينما المصرية واحد من ألطف وأخف الأفلام، واحد من أكتر الأفلام كوميدية وبهجة، لكن رغم كده هو فيلم هادف جدا في مضمونه ويحمل بين السطور رسائل في منتهى الأهمية. بس الفيلم مكون من مجموعة من أجمل نجوم زمان. المجموعة دي بتنقسم لفريقين بحيث إن كل شخصية بيقابلها شخصية في الفريق التاني. فعندنا فاتن حمامة في دور فاطمة الأستاذة فاطمة، وبيقابلها كمال الشناوي في دور عادل، رياض القصبجي في دور براعي شناكل، وبيقابله في الفريق التاني سعيد أبو بكر في دور أمين، وأخيرا عبد الوارث عطر في دور عمر والد عادل. يقابله الحصان الأسود والجندي المجهول وبطل الفيلم الحقيقي عبد الفتاح الأسد في دور الحاج عبد العزيز والد الأستاذة فاطمة. يبدأ الفيلم بمشهد لفاطمة وعادل وهم خارجين مع بعض من كلية الحقوق في جامعة فؤاد الأول، وده بيوثق فترة الحكم الملكي في مصر بما إن الفيلم صدر في فبراير 52 والثورة قامت في يوليو 52. فاطمة وعادل جيران بيدرسوا في آخر سنة في كلية الحقوق، بيحبوا بعض ومتفقين على الجواز، لكن للأسف بيقابلهم عقبة في طريق تحقيق حلمهم، وهي إنه أبو فاطمة وأبو عادل بينهم مشاكل والاتنين مش بيطيقوا بعض. يصل الأمر إلى إن الاتنين بينهم قضية في المحكمة لأن والد فاطمة عايز يبني حيطة بين بيته وبين جيرانه، ووالد عمر معترض لأن ده بيأذيه، لكن في الحقيقة مش ده سبب الخلاف الحقيقي، لأن ده مجرد تطور للمشكلة الحقيقية، وهي إن والد عمر دايما يستفز والد فاطمة. 12 سنة كل ما يشوفه يقول له يا جاهل لأن والد فاطمة غير متعلم، فوالد عادل يبدو هادئ وعاقل لأنه متعلم، ووالد فاطمة يبدو عصبي وجعجاع وقليل الذوق ومش بيعرف يتكلم كويس لأنه غير متعلم، والموضوع ده مسبب له عقدة كبيرة الحقيقة. وأبو عادل مستغل الموضوع ورايح جاي يقول له يا جاهل. كنت متعلم ما كنتش تعمل كده. انما ايه بس يا سيد عمر؟ قول انت راجل جاهل. انا جاهل يا عديم الثقافه يا قليل المعلومات، راجل ناقص تربيه، سيبني عليه. فبيقرر الحاج عبد العزيز انه يحصل على شهاده باي شكل من الاشكال عشان ما يقولوش كده تاني، وبناء على كل ده بيرفض والد فاطمه علاقتها بعادل وبيأكد عليها انها تقفل الشباك دايما لانهم اعداء. عليك وعلى اللي رباك واوقفك وراء الشباك. ولد قليل الادب ما عندوش اخلاق، عديم المجتمع. واقف اتكلم معاكي وهو عمال يدندن بالجرس ولا حماته لمن تنادي، لكن اصدقائي يبقوا اصدقائك واعدقائي يبقوا اعدقائك. شويه قلت ان عبد الفتاح الاسري هو الحصان الاسود وبطل الفيلم الحقيقي. ليه؟ لانه الفيلم ده اذا كان بيصنف كوميدي فده بسببه هو في المقام الاول، وبعيدا عن ان الفيلم من اخراج فاطين عبد الوهاب ملك إخراج الأفلام الكوميدية في الحقبة دي، وبعيدا عن السيناريو المتميز اللي كتبه السيناريست الكبير علي الزرقاني واللي بيعتمد على كوميديا المواقف الطريفة واللي أبدع فيها باستخدام مصطلحات غريبة وجديدة تصل لحد القلش بلغة النهاردة، إلا إنه كل العوامل دي ما كانتش ممكن تحقق الكوميديا والبهجة واللطافة دي إلا بأداء الأستاذ الفنان عبد الفتاح الأسري. يعني مشهد مرافعته في المحكمة ده ممكن يكون واحد من أفضل المشاهد الكوميدية اللي ممكن تشوفها في حياتك. يا سيد الرئيس، قضيتنا اليوم هي قضية الحق، ولقد ظهر الحق وذئ الباطل. إن المتهم الواقف أمامكم خلف القضبان الحديدية مجرم أثيم وقاتل دئيم، اعتدى على الشرف والفضيلة الذي والتي يحميهن القانون، قتل حقوق الإنسان التي والذي تكفل بها مجلس الأمن، قتل الحرية الشخصية والحرية العمومية، قتل الأخلاق، قتل الشرف، قتل المدنية والمعمار، قتل أولئك وهؤلاء عامدا مستعمدا. فلذلك ولكل هاتيك المجال أطلب من المحكمة أن تحكم على المتهم السيد عمر كامل بالإعدام شنقا مع ثبت الإصرار والترصد. خلال الخناقات اللذيذة دي بين الفرقتين وفي كل مرة وسط ما الكل بيحاول يهدي النفوس، أمين اللي هو طرف من فرقة عادل مش بيعمل أي حاجة غير إنه بيوقعهم في بعض، فبتولع الخناقة أكتر فبيمسكوا في بعض أكتر. محضر خير يعني. فاطمة وعادل بينجحوا وبيتخرجوا من كلية الحقوق من خلال مشهد بيوثق نتيجة التخرج زمان وهي بتتذاع في الراديو. أعلنت ساعة الجامعة الثالثة، والآن نذيع عليكم
أسماء الناجحين في امتحان ليسانس الحقوق. لكن ضروري نوضح إن فاطمة اتخرجت بتقدير جيد جدا وعادل جيد، بس حاج عبد العزيز يفرح جدا لأنها تفوقت على عادل. جيد جدا، والله فرحنا لك يا حاج. جيد جدا، بل الشهاده العاليه ان شاء الله. هيبقى اعلى من كده ايه؟ اصمت من احسن نوع. جيد جدا. وبيظن إنها كده تترافع في النقد والجنايات وهو في الجنح والمخالفات. بدرجه ايه؟ بدرجه جيد بس، يعني مش هيترفع الا في الجنح والمخالفات، لكن احنا درجه جيد جدا، يعني هنترفع في الجنايات والنقد والابرام. وبيعمل لها حفلة كبيرة وبيتغنوا فيها بالتقدير وبإنها بكرة هتترافع وغيرها ماهوش نافع. قلبي لا حسود ولولا على عود تسلم وتعيش المحامية بكرة هتترافع غيرها ماهوش نافع. وطبعا الاحتفال مش بيعدي كده، والفرقتين بيمسكوا في بعض كالعادة نتيجة تسخين أمين. برعي شناكل أحد أطراف فرقة فاطمة بيخرج من الخناقة بإصابة، وبيصمم أبوها إنها ترفع قضية عليه بما إنها أصبحت محامية يعني، لكن فاطمة بتقول له إنها ما ينفعش تترافع قبل تدريب سنتين. حلو قوي، يعني تفضل دماغه مفتوحه سنتين. فاطمة وعادل بيبدأوا مع بعض تدريب المحاماة لمدة سنتين، ومعاهم بيبدأ الحاج عبد العزيز رحلة التعليم ومحو الأمية عشان يتخلص من عقدته، وبنشوف هو قد إيه كان طالب متفوق جدا خلال رحلة الدراسة. سيدة سلطاني، أتعرف من أين تأتي أكراد العسل؟ تأتي أكراد العسل أظن إيه ضمته عين سكون ضع بفتحة باء ألف مادة نون ضمتين أن حناشن. فاطمة وعادل بيخلصوا فترة التدريب، وزي ما عادل بيفتح مكتب محاماة، أبو فاطمة بيفتح لها مكتب محاماة في نفس العمارة اللي فيها مكتب عادل، وبيعمل لها فاطمة كبيرة مكتوب عليها الأستاذة فاطمة المحامية. الحقيقة إني عايزة أقف هنا شوية عند علاقة فاطمة وأبوها، فرغم إن أبو فاطمة كان راجل بلدي وعلى قده ومش متعلم، لكنه ما كانش راجل، كان بيدعمها بكل قوته وعلمها وخلاها محامية، وكان فخور بيها وبتقديرها في الكلية. كان حاططها راس براس مع عادل، مش لأنهم أعداء، لكنه عشان بيحبها وشايفها سنده على أي حاجة. لو كان راجل حقيقي ما كانش علمها أصلا في زمن ده كان فيه سائد وطبيعي جدا. كمان كنت بحب جدا طريقة تعامل فاطمة معاه، وهي بتدعمه في رحلة تعليمه وبتصحح له أخطائه الإملائية وبتاخده على قد عقله بمنتهى الحنية، وعمرها ما اتريقت عليه، وكانت شايفاه رغم كل عمايله قلبه طيب، ودي كانت حقيقة فعلا. صباح الخير يا أستاذة. صباح الخير يا بابا. يا أبوك سمعي لي الصفحة دي، أحسن عندنا امتحان النهاردة. أنا النهاردة فخور بك، فخور به واو ره. من غير نون يا بابا. ليه بقى؟ اشتهاك بن به نون. وصبن. ايوه يا بابا، لكن فخور ره ضمتين من غير نون. زي بعض، كل اللي تقوليه ماشي. من الآن فصاعدا تروح من غير نون. طبعا يا بابا. وأسفان. اقعد انت ذاكر عشان الامتحان. بعد ما المكتبين بيتفتحوا قصاد بعض بياخد الفيلم منحنى آخر، لأن فاطمة بتتفاجئ بحاجتين. أولهم إن عادل رافض شغلها كمحامية وشايف إن المهنة دي للرجالة وهي ما تقدرش عليها. يا فاطمة أنا ما بطعنش كفاءتك، بس متهيألي إن المهنة دي يمكن ما تناسبش واحدة زيك. ليه؟ ناقصه ايد؟ ناقصه رجل؟ مفيش لسان؟ وبيصمم على رأيه بحجة عبيطة جدا. لما تعرضت لمعاكسة من واحد أهبل في مكتبها بيقول لها آدي اللي كنت عامل حساب، وكأنها ممكن ما كانتش تتعرض لده إلا بسبب الشغل بس، في حين إن ده ممكن يحصل لها في أي وقت وأي مكان عادي، بشغل أو من غيره. والحاجة التانية اللي فاطمة بتتفاجئ بيها هي إنه مش عادل بس اللي شايف كده، لأن وقت ما عادل مكتبه بيتملي بالموكلين وبيشتغل وبينجح، مكتبها بيكون دايما فاضي رغم كل محاولات أبوها لاستقطاب الموكلين بشتى الطرق والكباري. الليلة لازم تخلق زباين بشتى الطرق والكباري. وتكتشف إن مش عادل لوحده اللي ضدها، المجتمع كله كمان مش متقبلها ورافض شغلها كمرأة في مهنة المحاماة ومحدش معترف بيها. وبعد ما كانت الخناقات بين أبوه وأبوها بس، بتحصل فجوة بين فاطمة وعادل بعد ما كانوا بيحبوا بعض، لدرجة إنهم بيقفوا قصاد بعض في المحكمة في قضية رفعها أمين على برعي شناكل، وبتخسر فاطمة القضية الأولى والوحيدة اللي بتترفع فيها. بيصر عادل على وجهة نظره في شغل فاطمة، وهي بتصر إنها مش أقل منه وإنها تقدر تشتغل. شوية يتخانقوا وشوية يتصالحوا لحد ما بيتورط عادل في جريمة قتل، وبياخد الفيلم منحنى آخر تاني. فبعد الخناقات والحيطة اللي كانت بتتبني، المحاكم والقضايا والعداوة، كل ده بيختفي، وبنلاقي الحاج عبد العزيز اللي عامل دوشة طول الوقت، اللي مش بيعرف يتكلم ولا ينتقي ألفاظه، بيكون هو أول واحد بيقف جنب جاره في محنته بمنتهى الجدعنة، وبيعرض عليه المساعدة بكل ما يملك عشان يقدر يخرج من المحنة دي. انت حيلك شد على الله، طمني، ايه اللي جرى في التحقيق؟ النيابة حولته على غرفة الامتحان، يعني التهمة ثابتة عليه.
الادله كلها ضدي. وايه الحل دلوقتي؟ اللي يعمله ربنا هو اللي يكون. اتفضل استريح. اسمع يا سيد عمر، احنا ولاد حته واحده وجيران. عادل ابني وانت اخويا، انا مستعد لاي خدمه. اطلب اللي انت عايزه من جنيه ل1000. ثروتي كلها تحت امرك، بس عادل يطلع براءه. بجانب الفكرة الأساسية اللي بيناقشها الفيلم من خلال قصة الخلافات اللي بين أبو فاطمة وأبو عادل، زي ما بيوضح الفيلم أهمية التعليم والثقافة، بيوضح كمان إن الجهل وحتى الأمية وانعدام الثقافة ممكن ما يكونش ليهم أي علاقة بالأخلاق، لأن أول واحد وقف جنب أبو عادل في محنته هو الراجل اللي طول الفيلم ولمدة 12 سنة بيعايره بعدم تعليمه وبيقول له يا جاهل. أثناء ما الكل بيتكاتف عشان عادل يطلع من المصيبة دي وبيقرروا يوكلوا 10 محامين من الكبار عشان يدافعوا عنه، بيقرر عادل إن محدش يترافع عنه ويمسك القضية غير فاطمة، لأن القتيل اتقتل بفتحة الجوابات اللي هي جابتها له هدية في عيد ميلاده، هي السبب يعني، وحسبي الله ونعم الوكيل فيه. ولما فاطمة بتعترض على إنها تمسك القضية لأنها عمرها ما كسبت قضية في حياتها، عادل بيقول لها إنه كده كده ميت هيتشنق على إيديها أحسن، وده لأن القضية لابساه عشان عادل المحامي الشاطر الناجح اللي عارف القانون كويس راح مسك سلاح الجريمة بإيده ساب عليها بصماته بمنتهى الذكاء. وعلى فكرة هو عشان عارف إن موقفه في القضية زي الزفت وكده كده مفيش أي محامي هيعرف يجيب له البراءة، وكلها لفاطمة مش ثقة فيها ولا حاجة، ولكن من مبدأ خربانة مش أنت عايزة تشتغلي خدي قضية ما فيهاش أمل خالص أهي. تمسك فاطمة القضية حبا في عادل وخوفا عليه، وبعد ما كان الفيلم بادئ بفرقتين بقوا فرقة واحدة، فرقة بتحاول تمسك دليل على المجرمين الحقيقيين، كوثر اللي بتقوم بدورها الفنانة لولا صدقي، وشريكها يوسف الذي تكلم من طنطا واللي بيقوم بدوره الفنان صلاح نصر. وخلال رحلة مراقبة المجرمين الحقيقيين بنشوف مشهد بيوثق إنه زمان كان في ملاحظ بيراقب جودة عمل عمال النظافة في الشارع. ما شاء الله ما شاء الله، ساعة تكنس في الحتة دي. ايه النشاط ده كله؟ مش مساله نشاط، مساله استعنا بالشغل. يا حضره المراقب، اسمك ايه؟ اعمل معروف، انا غلبان، انا يتيم يا حضره المراقب. اديني اسمك بسرعة. بعد كل التعب والمحاولات للإيقاع بالمجرمين ما قدروش يمسكوا أي دليل عليهم، وتيأس فاطمة من إنها تنقذ عادل، لحد ما بتنور في دماغها فكرة من خلال كلمة قالها أبوها الجاهل، وهي إن أمين يحاول يوقع بين كوثر ويوسف زي ما كان بيوقع بينهم طول الفيلم. بتبني فاطمة خطة محكمة قائمة على المكر والدهاء وبتنصب دور لكل واحد فيهم، وعلى آخر لحظة بتنجح إنها تنقذ عادل من حبل المشنقة. يعترف عادل إن فاطمة تقدر تشتغل وكمان تتفوق على الراجل، وهو اللي يقعد في البيت وهي اللي تمسك مكتبها ومكتب، لكن فاطمة بتقول له أنا هكون زوجة بس. مبروك يا عادل، مبروك. مبروك عليك انت اثبتت ان الست تقدر تشتغل وتفوق الرجاله كمان. يعني هتسمح لي اشتغل؟ مش بس كده، انت هتمسكي مكتبي ومكتبك وانا هقعد في البيت اطبخ واغسل واربي العيال. لا يا عادل، انا هكون زوجة بس، لاني لو قضيت حياتي كلها اكسب قضية مش ممكن هكسب قضية اهم من دي. يا استاذه فاطمه بس من غير استاذ. الحقيقة إن فيلم الأستاذة فاطمة فيلم مهم وناقش أفكار كتير مهمة بجانب الفكرة الرئيسية اللي هي فكرة تمكين عمل المرأة والتحديات اللي بتواجهها في المجتمع. محدش يقدر ينكر إنه تجربة هايلة بتدعو للتفكير والتأمل وشوية تفتيح مخ في وقت كان ده فيه صعب جدا، وكتر خيره هو وكل صناعه. لكن رغم إن نهاية الفيلم بتنتصر لفاطمة وقدرتها على العمل، رأي النقاد بيعتبر إن النهاية بتعبر عن تنازل بسيط من خلال إعادة التركيز على دورها كزوجة فقط، وإن السيناريو المكتوب ربما يكون اتغير لصالح نهاية رجعية من أجل إرضاء جمهور راجع بيفرض على المرأة وعملها قيود بالغة القوة في الوقت ده، حتى إنه يرى الست اللي بتشتغل بتتخلى عن أنوثتها. وفعلا كان في مشهد في الفيلم بيوضح نظرة المجتمع للمرأة العاملة بتكون إزاي. وناوية تشتغلي على طول؟ كفاية، أنا مش من رأيي إن الست تشتغل أبدا. ليه بقى؟ الست اللي تشتغل بتفقد أنوثتها وبتبقى زي الراجل تمام. أنا ليا صديقة بتشتغل مدرسة، حاجة تفطس من الضحك. في الأول ابتدت تلبس جزم بكعبوات ونظارة، وبعدين بقت تخرج بجيب وقميص وكرافات، وشوية بشوية بقى صوتها زي الراجل. تعرفوا أخيرا حصل لها إيه؟ طلع لها شرف. فاطمة ده إيه؟ قول لي يا حسن يا دوك شعب التواب. الله ليه بس؟ عشان أنا راجل وبشنب كمان. الحقيقة إن رأي النقاد ده حقيقي فعلا، يعني جملة أنا هكون زوجة بس كانت بتغازل أفكار المجتمع السائدة وقتها واللي لسه سائدة لحد النهاردة برضه للأسف، واللي هو انت شاطرة وبتعرفي تشتغلي ودينا كلنا سقفنالك، ايه تاني؟ اتفضلي اقعدي في البيت بقى، انت زوجة وهتفضلي زوجة وعمرك ما هتكوني غير زوجة بس. الفكرة انه محدش قلل من دور الزوجة والأم أصلا، المشكلة الرئيسية هي انه عادل لازم يختار لفاطمة، حتى لو فاطمة اثبتت انها بتعرف تشتغل فعادل مش هيسمح لها ان هي تشتغل.
شايف انه اصلا لازم يسمح وما يسمحش، شايف انها ما تقدرش وانه المهنة دي او غيرها غير مناسبة، وانه في مهن تانية تقدر تشتغل فيها لو هي عايزة تشتغل. والسؤال هنا هو ليه في حد يقرر لفاطمة تشتغل ولا ما تشتغلش؟ ولو اشتغلت تشتغل ايه وما تشتغلش ايه؟ ليه لازم يقول لها ايه المناسب وايه اللي مش مناسب؟ ليه فاطمة لازم طول الوقت تثبت وتحارب عشان تقدر تنتزع حق بسيط من حقوقها؟ هل هي مش كبيرة وعاقلة كفاية عشان تقدر تختار لنفسها اللي هي عايزاه اللي شايفاه يناسبها أيا كان؟ بأي منطق فاطمة وعادل يدرسوا نفس المنهج يتخرجوا من نفس الكلية، تذاكر وتنجح وربما هي تجيب تقدير أعلى منه، يحصلوا على نفس التدريب، وبعدين أرجع أقول لها بس كفاية لحد هنا، مش هتقدري تشتغلي الشغلانة دي. يعني هو المخ اللي خلاها تعدي بكل المراحل الدراسية دي مش هيخليها تعرف تطبق اللي درسته في الواقع، لكن هو يعرف عادي. ليه بقى؟ هل ده معناه إن العقل حكر على عادل بس؟ لو عادل مقتنع إن العقل حكر عليه هو بس، وإن فاطمة ما عندهاش عقل زيه، فده معناه إنها لا تصلح إنها تكون الحاجة الوحيدة اللي هو مش عايزها تكون غيرها. لو ما عندهاش عقل زيه مستحيل إنها تكون زوجة أو أم من الأساس. بأي منطق تكون معتقد إن فاطمة مش عاقلة كفاية وإنها ما تقدرش تختار مصيرها وما تعرفش تقوم بوظيفة معينة من وجهة نظرك، وإنك لازم تختار لها لأنها غير جديرة إنها تفكر أصلا، وفي نفس الوقت بتقول لها أنت لازم تقعدي في البيت وتربي العيال. إزاي هتوكل ليها مهمة تربية العيال بكل ما تحمله المهمة دي وإنت في نفس الوقت مش واثق في عقلها واختياراتها وقراراتها؟ وكأنك بتقول للمجنون أنت ما ينفعش تكون طبيب أو مهندس أو محامي، لكن تعالى ربي عيالي وازرع فيهم قيم ومبادئ وأخلاق. فرضية متناقضة فوق الوصف تخلي فاطمة هي اللي تشك في عقل عادل مش العكس. في النهاية بنتمنى إن عادل يعقل ويعرف حاجة بديهية جدا، هي إنه معيار التفرقة في مجال العمل هو الكفاءة مش النوع، وإنه زي ما فيه محامي شاطر في محامية شاطرة، وزي ما فيه محامية فاشلة برضه فيه محامي فاشل، لأن العقل ربنا خلقه بيقوم بنفس المهمة عند الجنسين زي بعض، وكل واحد فيهم قادر إنه يخطئ ويصيب عادي. بنتمنى إنه يعقل ويخليه في نفسه ويسيب فاطمة في حالها ويعمل زيها وما يحشرش نفسه في اختياراتها زي ما هي مش حاشرة نفسها في اختياراتها، وبدل ما هو مركز معاها كده يوفر طاقته وذكائه الرهيب ده لإنجازاته الكبيرة العظيمة أو أي حاجة تخصه هو عموما. فاطمة بقى تشتغل ما تشتغلش، تقعد في البيت أو في الغيط، تبقى زوجة وأم بس، تبقى مرأة عاملة بس، تبقى زوجة وأم ومرأة عاملة، ما تبقاش أي حاجة خالص. هي حرة تعمل اللي هي عايزاه عشان هي حرة. دي كانت الحكاية من البداية للنهاية. استنوني الأسبوع الجاي في حكاية جديدة مع مي تحت.